هل من معين فأطيل معه العبيل والبكاء هل من جزو فأساعد جزاء إذا خلا هل قضيت عين فساعدت عيني على القضاء هل إليك يا ابن حماد سبيل فتلقى هل يتصل يومنا منك بعدة فنذاب متى نرد منايلك الربية فنروى متى ننتفع من أذب مائك فقد طال الصدى متى نغاديك ونراومك فنقر عيناك متى ترانا ونراك وقد نشرت لواء النسر التراب أترانا نوف بك وأنت تؤم الملاك وقد ملأت الأرض عدلا وذقت أعداءك أمانا وعقابا وأبرت الأوتات وجادت لك وقطعت دابر المتكبرين واجتثثت وصول الظالمين ونحن نقول الحمد لله رب العالمين اللهم أنت كشاف الكرب والبلوى وإليك أستعدي فعندك العدو وأنت رب الآخرة والدنيا فاغث يا غياث المستغيثين فاغث يا غياث عبيدك المبتلى واري سيده يا شديد القوى وازل عنه بالأسى والجواب وبرد غليله يا من على العرش استوى ومن إليه الرجاء والمنتهى اللهم ونحن عبيدك التائبون إلى وليك المذكر بك وبنبيك خلقته لنا عصمة وملاذا وأقمته لنا قواما ومعاذا وجعلته للمؤمنين منا إماما فبلغوا منا تحية وسلاما وزدنا بذلك يا رب إكراما واجعل مستقره لنا مستقرا ومقاما وأتمم نعمتك بتقديمك إياه أمامنا حتى توردنا جلالك ومرافقة الشهداء من خلصائك اللهم صل على محمد وآل محمد وصل على محمد جده ورسولك السيد الأكبر وعلى أبيه السيد الأصغر وجدته الصديقة الكبرى فاطمة بنت محمد وعلى من اصطفيت من آباء البررات وعليها أفضل وأكمل وأتم وأدفع وأكثر وأوفر ما صليت على أحد من أصفيائك وخيرتك من خلقك وصل عليه صلاة لا غاية على عددها ولا نهاية على مددها ولا نفاد على مددها اللهم واقم بالحق وعدل بالباطل وعدل به أولياءك وأذلل به أعداءك
وصل اللهم بيننا وبينه وصلة تؤدي إلى مرافقة سلفه واجعلنا ممن يأخذ بوجزتهم ويمكث في ظلهم وأعنا على تأدية حقوقه إليه والاجتهاد في طاعته واجتناب معصيته وامنن علينا برضاه وهب لنا رافته ورحمته ودعاءه وخيرا ما ننال به سعة من رحمتك وفوزا عندك واجعل صلاتنا به مقبولا وذنوبنا به مغفورا ودعانا به مستجابا واجعل أرزاقنا به مبسوطا وهمومنا به مكفيا وهوائجنا به مقضيا وأقبل إلينا بوجهك الكريم واقبل تقربنا إليك وانظر إلينا نظرة الرحيم نستكمل بالكرامة عندك ثم لا تصرفها عنا بجودك واسقنا من حوض جده صلى الله عليه وآله بكاسه وبيده ريا رفيا هنيا سائغا لا ظما بعده يا أرحم الراحمين.